بدي أعمل فيه. خليني فوت ساوي شعراتي وساوي مكياج. ليش هيك والدي هي نايمة؟ لو سمحتي بدي ساوي شعراتي ومكياج. okay حساوي لك احلى مكياج واحلى شعرات. يلا ادي. رح اعملك شعر كثير حلو. okay. شو صار؟ طولك طولي كتير؟ لا طولي بالك، طالعة كتير حلوة. لحظة أنا أرد على التليفون. okay. ألو. إيه. شو صار؟ هي الطبلة أنا كتير تأخرت. لحظة لحظة جاية لعندك. okay okay. هلا حابة أقول لك أحلى مكياج. okay. بدي هذا اللون. لا لا بدي هذا. okay. بس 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 هي أو تاني هون الوسط هون بتحط. لا هي للخدود. هلا صرت تبع الخدود. okay. يا سلام يا سلام شو حلو. قبلك حط لك أنا كمان مرة حط لك. حطلك مانيكير هلا. okay حطي هون. ما حلو، بس أنا هلأ بدي مصاري. أنا ما أتأذى. عندك أبدا.